السلام عليكم الاخوان الاخوات، لاباس عليكم؟ كيف دايرين؟ هانيين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وتكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال وعلى احسن ما يرام. واليوم جيتكم بواحد الفيديو لمدة طويلة ما درتش معكم لي فيديو، تقريبا هذه ما نعرف شحال ديال الوقت، ولكن غير الفيديوهات اللي كندير فيت في بيان في. مي الطبخ اللي ما درتش معكم لي فيديو، مي كندير فيديوهات اخرين ولكن الطبخ شحال هذه ما درتوش. واليوم جيتكم بواحد الفيديو هو تدفي اللي كيعرفها، هي كنديروا تيشا بالشعير بفليو وجميع العشوب وراس الحانوت اللي هو رئيسي عندنا مع فليو الرئيسي وراس الحانوت ها هو. واليوم غادي نقول لكم هو بانني غادي ندير التيشا ديال الشعير، التيشا البلديه المرمز اللي مقلي في الطاجين ومصهد مزيان وعاد مشى للرحى تطحن. ها هو غادي نغسلو معكم من بعد، ودرت فيه شويه د اللحم الغنمي. نورمالمون ما كيدار فيه لا لحم لا والو، انا اليوم بغيت نتفنن درت فيه شويه د اللحم الغنمي مذبوح. وهنا الثومه صاينه، وهنايا هذا فليو ها هو اللي غسلته. شوفوا شنو حيدت منه، الا كتشوفوا التراب واخا راه ديال اليد غسلته وعاودتلو. بغيت غير نوريكم داك شويه ديال التراب اللي بقى، ولكن راه كان بزاف التراب والحجر راه نتوما كتشوفوا. الا تغسلوا العشوب غسلوهم عاد طيبوهم، ما ترموهمش نيشان في الطاوه ولا في الكوكوط. وهنايا كما قلت لكم السمن البلدي، وهنايا الحلبه والقزبور ومعدنوس والكرفس، وهنايا البصله محكوكه مع شويه ديال الثومه، وهنايا العطريه هانتوما كتشوفوا. عندي سكنجبير، راس الحانوت، البزار، الملحه، القزبور يابس وشويه تاع الخرقوم. وهنايا الزيت البلديه، هي الزيت البلديه غادي نطيب غير بها. وكنتمنى ان شاء الله تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير، وغادي نوريكم الطريقه وكتجي يا سلام وراها صحيه للبرد. من بعد ما جاتني واحد النزله راه ما بغيتش كاع تمشي مني، تقريبا هذه 12 يوم، واليوم غادي نديرها وغادي نشربها 3 ايام حتى نبرى ان شاء الله. يلا حنا درنا الزيت ديالنا في الطاوه، درنا الكمون، غنديرو البصله مع الثومه شويه غادي ندير الحلبه مع السمن والقزبور والمعدنوس. كما كتشوفوا البوطه كتطفى، ومن بعد نديرو العطريه ديالنا. ها هي فيها راس الحانوت وفيها جميع العطور اللي قلت لكم. نحركو مزيان ونخليو هاد السكله لما هذيك البصيله شويه. درنا شويه البصله ونمرقوها ونديرو العطريه ديال ونمرقوها ونزيدو عليها ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا. ودابا غنمشي نطحن معكم هذاك فليو ونطحن ونغسل هذيك التيشه وغادي نوريها لكم ان شاء الله. نصفيو هذيك التيشه ديالنا اللي وريتكم، ها هي شفتوها كي تنصفيها، هي باش كيحيد منها كل شيء. نصفيها مزيان من بعد نولي معكم. وهنايا غادي نشعل الماء، ها هو شعلتو، ها هو راه فيه الالوان، ندير الالوان الماء
يسخن. هذا ما درت يسخن، ومن بعد غادي نولي هادشي اللي خليت غادي نرمي عليه داك اللي ولا دحن حتى هو. نحط معكم داك اليوم كتولي تشحر، ونزيد عليه ان شاء الله هذا الماء كما كتشوفوا، ونكمل ان شاء الله التيشه ديالي بالغسيل. هي كملنا بالغسيل كامله. هيا دابا هاد الصفات ها هو المرقات. ايوا هي ديالها هي تشحر عاد تكملات. دابا غادي نرمي لها الماء طايب. ها هو الماء، ونزيدو عليها شويه طيب، ومن بعد ان شاء الله غادي نرمي عليها الشيشه. نتمنى ان شاء الله الطريقه تعجبكم، وراه زوينه للبرد، زوينه ما شاء الله. والله الا كتبري، الا كان خصني نتبعها واحد 3 ايام ولا 4 ايام ان شاء الله البرد كاع يمشي عليا. انا ما قدرتش نديرها، ما كنت مريضه بزاف، واليوم الحمد لله شويه من بعد ما وليت من الطبيب عاوتاني لثاني مره عطاني عاوتاني انتيبيوتيك، ولكن ما غاديش نشربهم، غادي نتبع الطريقه ان شاء الله ونبرا ان شاء الله. هذه هي التيشه ديالنا تدفي، ها هي بالعشوب وبالشيشه البلديه تاع مرمز اللي قلت لكم محروقه في الطاجين وطيبه. هذه هي هانتوما كتشوفوا راه كتجي خضراء، ودرت لها واحد الفلفل هنايا. شوفوا الثومه ها هي تقريبا طابت. يا سلام جات كتحمق. هانتوما كتشوفوا راه الفلفله طرطقات. هي غادي تكون حاره واخيلا. ايوا هانتوما هي شوف كي دبات تبارك الله. شوف كي دايره. انا غادي نخويها في واحد الزلافه، غادي نضربها دابا ان شاء الله. راني عاد وليت من الطبيب عطاني عاوتاني يزيد لي زانتيبيوتيك، ولكن بيني وبينكم ما نشربهمش. غادي ناخذ هاد العشوب هادو. كنتمنى هاد الفلفله ما تكونش طرطقات وتكون حاره. هانتوما كتشوفوا العشوب راه عندنا غير في المنزل ديالنا، غير كلشي كاين. هانتوما الحلبه فليو، درت لها راس الحانوت. المهم ديك التيشيره كانت عندي في الكونجيلاتور، عندها تقريبا عام باقا ما دودت ما والو. ملي كنخليوها على برا كدير داك الدود، ولكن الحمد لله كانت في الكونجيل لقيتها. ها هي صحيه. شوفوا كي دايره، راه المرقه ديالها كتجي كحله، ما كتجيش ديك الصفرة بحال ديك التيشير اللي كتكون بيضاء، كتجي زوينه يا سلام. والمذاق ما نقول لكمش عليها. راني دقتها جات غزاله. تمنيتها ليكم تاكلوها ان شاء الله، ولكن تاكلوها بالصحه والعافيه بدون مرض. لحقاش انا درتها دابا اضطريت عليها بانني مريضه، ما بغيتش نبرا، واضطريت باش نديرها والله الا غير بالسيف. هانتوما كتشوفوا. ودابا ان شاء الله غادي نديرها في واحد الطبسيل ولا واحد الزلافه، وغادي نوريها لكم وغادي تشوفوها ان شاء الله. يا ربي يحفظكم، ويا ربي ينجيكم من كل سوء ومكروه يا رب العالمين. ايوا دابا هذه هي التيشه ديالي. دابا هذه راها تقريبا الوحده. انا غادي نجلس دابا ناكلها. هي درت 2 زدافات يبردوا. هي وحده ديالي، وحده ديال الزوج ديالي ما درتلوش الثومه وداكشي. انا راني هنا كثرت الثومه، هما الثومه ها مراد الثومه اخر ما خصنيش ناكل هادشي. وهذه هي الفلفله الحاره، هي الطرطقات. امي باس ناكل شويه الفلفله معاها. ها هي هانتوما كتشوفوا كلها عشوب كلها. مهم صحيه. وبالخصوص كنقول لكم هاد الشيشه شتي ما كتجي صفرة، لحقاش هذه تاع المرمز محمره ومطحونه عاد في الماكينه ديال برا ديال الزرع، حتى كتحمر في الطاجين وكيقدوها عاد كيطحنوها في داك الرحال البدوي.
دابا نمشي للبلاد ونوريه لكم. تيقولوا له اقرود، كاين اللي كيطحنها في العروبيه بحال الزميطه، وكاين اللي كيديها برا يطحنها في الزنقه في المطحنه ديال الطحين. ايوا هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى من الله يعجبكم، وانا ان شاء الله راني غادي نرجع للفيديوهات كما العاده. ندير لكم 2 في السيمانه ولا ما نعرف 3 الا قدرت ان شاء الله. كنتمنى من الله غير نبرا ونولي مزيان ونبقى لكم مع الفيديوهات. دابا راه برد الحال شويه، الحراره غادي تهبط، راه هبطات ديجا وغادي تهبط لحقاش الصيف ما قدرتش بيني وبينكم، الحراره مفرطه. المهم قبلوا عليا، ونتمنى هاد قناه عالم ناعمه بفرنسا دعموها وتزيدوا بها لقدام وتشجعوها، لحقاش تستحق التشجيع ياك اخوتي. قلت لكم انا بنفسي. ايوا وعطيونا اللايكات، الكومنتات زوينين، البارطاج فضلا وليس امرا. وشكرا لكم يا الاخوان والاخوات المتتبعين في انحاء العالم. شكرا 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 لكم جزيلا، ومع السلامه، وحتى الفيديو المقبل ان شاء الله.